أكد وزير الكهرباء والموارد المائية معتز موسى على أن القطاعين الصناعي والزراعي لن يتأثرا بزيادة تعرفة الكهرباء، إضافة إلى المستشفيات والمدارس ودور العبادة ومحطات المياه. وقال خلال ندوة الإصلاحات الاقتصادية وأثرها على معاش الناس إن الزيادة في أسعار الكهرباء تستهدف الفنادق والسفارات والمنظمات وقطاع الاتصالات وبعض القطاعات التجارية التي تستهلك أكثر من 400 كيلووات في الشهر الواحد، والتي تمثل النسبة الأقل من المشتركين. وأضاف أن الفئة التي تستهلك أقل من 400 والتي تمثل 87% من جملة المشتركين لن تتأثر جراء هذه الزيادات. كما أشار إلى أن حزمة الإصلاحات الاقتصادية تهدف إلى دعم الاقتصاد الكلي والمساهمة في تنمية الناتج القومي. موارد الكهرباء تمشي للقطاع الكلي الاقتصاد الحقيقي، دي معناتها حتمكن المالية في الوفاء من جزء من تكلفة الوقود، على سبيل المثال اللي بتاخده الكهرباء بدون تسديد، لأنه طبعا يعني تكلفة الكهرباء 85 قرش، متوسط الليلة بنبيعها ب 26 قرش. الفرق ده كله متولية والمالية، فلما تمشي هذه الموارد بتغطي للمالية جزء وتمكنها هي من القيام بباقي الاقتصاد الكلي. فهو هذا المقصود، يعني ستستفيد الكهرباء قطعا بأنه المالية ستكون في موقف أفضل في خدمة هذا القطاع إن شاء الله.